كان إسلامنا ملفتو جتورا سؤال كان قسم للنفاق داخل قدمي المنافق ما ميكا جواب للنفاق قسمان هما النفاق الانتقادي والنفاق العملي دي قدمي المنافق ما لما يسلم منافق ما يدعي في منافق ما تلقاتي سؤال والنفاق الانتقادي داخل منافق ما يدعي تمالي جواب وإظهار الإسلام وإبطال الكفر منافق ما يدعي تمالي منافق ما يدعي الإسلام نارانا فاستي كفار كيس الإسلام فقدانا سؤال والنفاق العملي داخل منافق ما دلقا تمالي جواب هو كبيرة من الكبائر وقد يصدر من المؤمنين مثل الكذب والخيانة منافق ما دلقا تمسكين وبطوكني وبطوكني وتكتك لهم من آيات وجيزة كانت المسلمين وكانوا جوانا جبرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. एक आधो को कम